عليكم. جاسبر راكم غاية. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم طبعا. هذا الفيديو من سلسلة تطوير الذات، وهو خاص بالبشرة، بشرة الوجه اللي عندهم البشرة دهنية ولا فيها حبوب أكنيك، وحتى البشرة الجافة، البشرة اللي فيها تجاعيد غيدي. دونك جمعت لكم كامل الانواع البشرات، كيفاش تعتنيو بالبشره تاعكم، كيفاش تنظفوها هي الاولى، وكيفاش تعتنيو بها. باسكو كاين اللي ما يعرفوش كيفاش يتعاملوا مع البشره تاعهم وعندهم مشاكل وما يعرفوش. فوالا دونك هذه هي. دونك بدي لكم كيفاش تنظفوا البشره تاعكم. بدي بالبشره كامل البشرات كيفاش تنظفوها، باسكو يلفو تنظفوا البشره تاعكم. دونك الحاجه الاولى اللي تبديو بها سي او ميسيلر. هذه الاو ميسيلر تاع فينوس. فرانشمون البنات فريمون جو دي با ا كان بوين راني فرحانه بهاد الاو ميسيلر، باسكو فريمون جي تيستي بزاف لي او ميسيلر، با مال دو او ميسيلر. بعدا جبت لكم هادو راهم كملوا. هادي باربارا جولد كما راكم تشوفوا. هادي غارنيي. بون حتى هادي غارنيي لي بيان، بصح ما عجبتنيش باسكو تنشف البشره بزاف وما عجبتنيش، فريمون ما عجبتنيش هادي بزاف. بون ماشي نقولوا ماشي مليحه ديماكيتو وديماكي غايه لي زيو، زعما بارابور الباربارا جولد. باربارا جولد ما تديماكيش بزاف لي زيو، كي شغل توجور خصكم تديماكيو وتعاودوا. بون انا الاغريس با لا بو، بصح تاغريسي شويه زعما بارابور الفينوس. فرانشمون ما شاء الله، الله يبارك. و جو سوي فيير و كونطونط لي المنتوج الجزائري راه صافي دير راهم يعرفوا كيفاش يستخدموا لي برودوي باش يعملوا هاد الاوميسيلر. فريمون راني كونطونط ما شاء الله والله، فريمون هذا يلي بيان. بون راني طولت، غير باش نقول لكم بدي هذا يلي بيان وماشي غالي. جو بونس شريناه شو ماشي غالي، مانيش عارفه اكزاكتومون شحال. دونك هذه هي. هاد الاوميسيلر في الاول كي تجيو من لو طرافاي في لا نوي، كي تجيو ديماكيو لابو تاعكم، الفو ديماكيو باوميسيلر وكوتون بيان سور، ولا اللي عندهم كوتون ديسك. لي كوتون ديسك عاود هو حتى هو يلي بيان، مي ولا الكوتون نورمال. دونك ديماكيو لابو تاعكم بيان كوم الفو، فريمون elle agresse pas la peau، ça veut dire même الا تعملوها 2 fois 3 fois نورمال. فوالا سورتو اللي يكونوا عاملين لي فون دو تان اي تو. دونك ديماكيو لابو تاعكم ابري ولا le démaquillant. بصح انا جو كونساي باسكو جي اوتيليزي لي ديماكيون اي تو، جو فو كونساي هاد الاوميسيلر الى ميو بارابور الديماكيون. بصح اللي عندها ديماكيون وما عندهاش الاوميسيلر معليش تو بو ديماكيون. دونك ديماكيي بالديماكيون اللي عندها البشره جافه، بون كيت بلوتو بالاوميسيلر ديماكيون ديسولي. صافي دير اللي ما عندهاش، اللي عندها او ديماكيون ديماكي بالديماكيون، اللي عندها اوميسيلر ديماكي بالاوميسيلر، اللي ما عندهاش تشري اوميسيلر سي ميو. ولا هذوك لي لانجات ديماكيون بصح اون ميم طون شري اوميسيلر، تبدي باوميسيلر وتعاود تكملها بلانجات ديماكيون. انا توجور هما ما كاتمينهاش، مي توجور ابري من ديماكي من نحب من ديماكي بالاوميسيلر نعاود نغسل لابو تاعي بلو avec de l'eau. Bon, اللي عندهم البشره الجافه ولا سونسيبل ولا غيدي، دو بريفيرونس غسلو avec l'eau تاع دو سورس. فوالا انا ما مير elle utilise l'eau de source parce que عندها لا بو سونسيبل. فوالا دونك هذه ليتاب نيميرو 1. ليتاب نيميرو 2 اللي عندها البشره جافه tu t'arrêtes là. تنقول لك واش نعمل تينا اللي عندهم البشره الجافه واللي عندهم البشره نورمال وسنسيبل واللي عندهم البشره غيدي. دونك vous arrêtez là. اللي عندهم البشره الدهنيه وفيها حبوب اكنيك اي تو، دونك اسم خصكم اوتيليزو هذا راني هضرت عليه ديجا في اون فيديو. فريمون il est top. هذا غارنيي هذا بور اكتيف 3 زون غسول مقشر اي قناع.
بون كيفاش تيوتيليزيوه هيتو صافي دير رسم كيفاش المقشر ولا كوماج ولا يلافيتو. شوفوا في لا فيديو الاخرى باش ما نطولش عليكم. كاين هذه لا بروس تاع فوريو. هذه تيوتيليزوها بوغ ديماكيي تو. بون تقديوها من هنا، تقديوها. انا راه عندي فاز داك من المره اللي فاتت اللي قلت لكم، بورطون شريتها غاليه 180 ولا جو سي با، وما فزدت لي باسكو استعملتها في الحمام، والحمام جو بونس لا فابور كو شغل فزدت. مي بون انا نيوتيليزاها سون هذوك لي فيبراسيون. ولا راهم ينباعو هذوك لي بتي ماشي غاليين، جو بونس 20000 ولا 30000 ولا 40، جو مابيل با، مي صغار حتى هما هكذا، فيهم هكذا تاع السيليكون. هاد الكل تشوفوا بوغ لافي. دونك تيوتيليزيوها اما هذه اما الاخرى. ترفدو تسمخوها، ترفدو هذا لو برودوي هذا لو جيل نيتوايون، تحطوها على هذه تكونوا مسمخات وتكونوا خاسينها بيان. انا دو بريفيرونس كيما نستعملها نغسلها عاود بالصابون غدا ولا، دونك تغسلوها بالجل ما ولا بالصابون، دو بريفيرونس صابون مارسي. دونك تغسلوها تعملوا هذا وتفوتوا هكذا على لابو تاعكم، تفوتوا ولا تعملوا كامل في الوجه وتبداو تفوتوا. فوالا دونك شوف هذه الرهيفه نستعملها بوغ لو فيزاج. هذه اللي راكم تشوفوها، هذه اللي فيها كبار، نستعملها هنا بوغ لو ني. هذه نستعملها بوغ لو فرون ولا هنا بوغ لو كو. فوالا دونك يتكملوا من هاد ليتاب. هذه اللي عندهم البشره دهنيه وجافه، دهنيه واكنينيك. بون هذا فينوس دوك نكتب لكم لتحت في لاباج دانفو، نكتب لكم لو بري تاعو شحال. دونك ابري كي تكملوا هاد ليتاب، ابري فوز يوتيليزي ان ماسك. لو ماسك راني عملت لكم ان ماسك، عملت لكم اون فيديو تاع ماسك كيفاش تستعملوا ماسك ناتوريل، ولا تكون عندكم ان ماسك نورمال تكونوا شريتوه. دو بريفيرونس فوريفر، يلي بيان تاع فوريفر. جو كونت ان شاء الله النهار يا ربي كتب نعمل لكم فيديو عليه. سينو تشريو نيمبورط كال ماسك دو بريفيرونس دارجيل ولا هذاك الماسك دو فوريفر، دوك نعمل لكم عليه محل الفيديو. الماسك دارجيل ولا تاع فوريفر يلي بيان بور لا بو اكنيك ولا بو الدهنيه، وحتى الميكست تجي هنا في لو فرون في لو ني. هنا انا عندي لا بو ميكست. فوالا دونك كي تكملوا تعاودوا تعملوا تكملوا بهذه اوميسيلر هذا دو. عاود تستعملوا ان ماسك، بصح لو ماسك il faut 2 fois par semaine, c'est pas tous les jours. كي تكملوا هاد ليتاب سي بون، vous lavez votre visage et tout, c'est bon. لا بو تاعكم راها نيتوايي، vous sentez حتى هذيك لا سونساسيون دو فريشور دو بروبر. فوالا باسكو لا بو كي تكون مسخه ما تحسوش راسكم غايه، تكونوا مالاليز. حتى في الثقه بالنفس ما تكونش عندكم ثقه بنفسكم. وهذه حتى لي بوطون ينقصوا باسكو دي فوا اللي عندهم هادو لي كيسمو لي بوطون اي تو ما تغسلوش وجهكم، ما تديماكيوش. دونك الاوساخ يزيدوا لكم في هذوك يزيدوا لكم في لو فيزاج في البشره تاعكم. فوالا دونك ابري كي تكملوا البشره اللي عندهم جافه نورمال وسنسيبل واللي عندهم تجاعيد، من بعد vous pouvez avec un gommage كاين هذا لو gommage تاع فوريفر، هذا ديجا راني هدرت عليه. Donc هذا le gommage vous pouvez l'utiliser tous les jours parce que il agresse pas la peau, il est top vraiment. حتى وجهكم يبيض تحسوا une sensation la peau تولي brillante vraiment, il est top هذا le gommage. انا je le conseille fortement. يسوى je suis une distributrice des produits اللي يحبوا نكتب لكم عند الفيسبوك نعاود نكتب لكم. دونك vous me contactez الا تحبوا نعمل لكم لي كوموند. بون هذا لي برودوي تاع فوريفر كامل يبيعوهم دو لو ميم بري باسكو سي دي بري كيما نقولوا فيكس، ابار اللي يحبوا يزيدوا ان برينسيپ لون باسكو هادو سي دي بري فيكس كاتبين ميم في الكاتالوج تاعهم. انا عندي في لو صالون اللي يحبوا يكونتاكتيوني يقولوا لي. دونك هذا لو غوماج فو لوتيليزي تو لي جور، ميم اللي عندهم البشره دهنيه ايتو بور تو تيب دو بو تو لي جور. بون جو كونساي اللي البشره جافه و sensible و غيدي
je vous conseille ماشي tous les jours هما عينين tous les jours بصح je vous conseille pas tous les jours chaque 2 jours vous pouvez chaque 2 jours donc chaque 2 jours vous faites le gommage il est bien avant d'aller le travail باش تعاود appliquer les produits اللي appliquer ولا ما تابليكيوش كامل donc هذا كاين هذا le gommage Evoluderm. Le gommage, c'est un gommage hydratant. Il est à l'huile d'argan, élimine les cellules mortes, hydrate la peau en douceur. Il hydrate la peau, vraiment il hydrate la peau, fait odeur. Waouh, vraiment la première fois les chimieto, il est top le gommage, top. Bon, il y a d'autres gommages, on a l'air en dit, mais ça m'a fait beaucoup d'autres gommages. Mais le gommage, je vous conseille 2 fois par semaine. Ça veut dire chaque 3 jours, vous démaquillez هذا chaque 2 jours pour les peaux ridées, sèches, sensibles. الجافة واللي فيها تجاعيد واللي عندها حساسة. اللي دهنية والآخر vous pouvez l'utiliser tous les jours normal. بصح ما توتيليزيوش هذا للبشره الدهنيه والاخر ما توتيليزيوش هذا عاود هذا نو باسكو فو زاغريسي بزاف لابو تاعكم تكونوا نحيتوا لو سيبون بهذا كامل لو سيبون تعاودوا زيدوا هذا نو هذا جو كونساي في الليل وهذا لو ماتان ولا تحبوا تعكسوا هذا في الليل وهذا لو ماتان فوالا دونك بصح فو بوفي تنحيو هاد لي باب تاع الغوماج سا فو دير فو بوفي شاك 2 جور الغوماج وهذا تو لي جور فوالا بون هذا نو هذا بوغ البشره الجافه والدهن والغيدي والحساسه نو هذا جو لو ديكونساي بون دروا كي تكملوا هاد لي زيتاب ابري سي لو ماسك راني عملت لكم اون فيديو تاع لو ماسك دوك تخرج لكم ها ديريها الفوق في دوك تشوفوها دونك هذا لو ماسك ودوك نعمل لكم بليزيور ماسك ناتورال انا بيرسونيلمون جو بريفير لي ماسك ناتورال. Des fois, j'utilise ça forever حتى هما ils sont naturels avec des produits naturels ou vraiment je les ai testés قبل سيتهم قبل ما نسيي قبل ما نبدي نبيعهم وقبل ما نعملهم لي كليونط تاعي وانا جو لي زوتيليز لي برودوي فوريفر في النيتواياج دو بو في تنظيف الوجه وفريمون نستعملو في تنظيف الوجه عندي في الصالون وفريمون صافي دي زاني وانا نستعملو وفريمون الله يبارك والحمد لله عنده حل لي في لو ريزولتا je suis contente الحمد لله يا ربي دونك جو لي كونساي هادو لي برودوي فوريفر حنا دوك نعمل لكم اون ريفيو في اون فيديو على كامل لي برودوي ا بوبري اللي تحتاجوهم ونقول لكم ليوتيليتي تاعهم باسكو عندكم ان برودوي فيه بليزيور كيما نقولوا ايفي سور لا بو ولا سور لو فيزاج ولا فوالا بون راني عامله اون فيديو على لي ريد ديزولي على لاكني اللي عندهم لي بوطون ريها دوك نعمل لكم هاودي دوك تخرج لكم دونك تشوفوها بون هادو لي ليان ما يخرجوا لكمش جو بونس في البورطابل يخرجوا لكم في اللابتوب فوالا ولا في لا تابلت فوالا سينو نكتبهم لكم نخرج هنا الفوق وتشوفوهم في لا باج دانفو فوالا دونك هادو هما بون لو ماسك دو بريفيرونس للبشره الدهني الجافه والحساسه واللي فيها تجاعيد دو بريفيرونس 2 fois par semaine ça veut dire utiliser le gommage après utiliser le masque هكذا باش تطفوا تري تري بيان الوجه تاعكم وباش يعطي ريزولتا فوالا بون اللي عندهم بشره جافه وغيديتو ما تستعملوش هذا لو غوماج لا تستعملوا هذا لو غوماج استعملوه ما تستعملوش لي غوماج دارجيل خاطر لي غوماج دارجيل ينشفوا بزاف لا بو يسون با بيان بور لا بو هكذا ناشفه وكلشي هما يسون في بور لي بو غراس اكنيك ولا ميكست دونك لي ماسك دارجيل ا ايفيتي كاين دي ماسك يجيبوهم في اليوتيوب ما راكمش عارفين بدي هذوك ينشفوا بصح هما ينشفوا فوالا دونك راني عملت لكم هذا لو ماسك اللي عملته لكم دوك تخرج لكم تحت في لا باغ دانفو ولا يخرج لكم الفوق كما قلت لكم افون راه خرج لكم دونك هذاك إلي في بور تو تيب دو بو كاين دي ماسك عاود دوك نعملهم ناتورال انا سيتهم عليا هادوك كاين نقول لكم انا سكي سور نقول لكم هذا لو ماسك il est fait pour tout type de peau ou là il est fait
بور لا بور اكنيك ولا هذه ولا البشره الجافه ولا الدهني الجافه واللي فيها تجاعيد والحساسه. فوالا جيسبر كو فتكم لو ماكسيموم. جيسبر كو جي ريان اوبليي. بون حاجه بريسيزي عليها، هادو باش كي تعملوا كاش غوماج ولا كاش هذا ولا نيمبورط، من بعد انا هادو نوتيليزيهم عندي في الدار ولا في الصالون. دونك تسمخوهم في حل هكذا حل بول وتعملوهم تنشفوا تنحيوهم، صافي دير تنحيو وتبقاو تسمخوا وتعاود تنحيو. بون دو بريفيرونس ماشي دو بريفيرونس il faut que تغسلوهم à chaque utilisation، وكي تيوتيليزيوهم تطحيوهم في لو جافيل الا عملتوهم دوطخ لا فامي تاعكم. ماشي كاستيون تعيفوهم ولا مي كل وحده والبشره تاعها. هذه هي باش انا ديجا اصلا في الصالون ولا ميم بور موا ولا توجور بور موا نغسلهم باسكو انا نوتيليزيهم. بس هي لا اوتيليزاتهم ماما ولا هذه نعملوهم في لو جافيل لا الماما ولا ليا باسكو كل وحده والبشره تاعهم. دونك نتوما دو بريفيرونس الا ليكم غسلوهم بالصابون دو مارسيل ولا هذاك الجلمه تعملوا هكذا تسمخوا وتغسلوهم تري بيان باش تعاودوا توتيليزيوهم هكذا باش تحافظوا على لابو تاعكم باش ما تحملكمش الميكروبات، سورتو اللي عندهم لابو اكنيك ولا لابو غراسي تو هكذا باش تكونوا تحافظوا تري بيان على لابو تاعكم. بون هاد تنظيف البشره على بالكم يدخل في الاليغونس، في اناقه الانسان. هذا الانسان الشخص خاطر لا سوا فيمينا المراه ولا الرجل، باسكو كي الانسان يكون منظف له البشره تاعو تحسوا بدي هذاك الانسان انيق. هذه تدخل ايتاب من لي زيتاب تاع الاناقه. بون ان شاء الله كاين بزاف لي زيتاب تاع الاناقه بصح هذه ايتاب لي زيتاب. دونك تنظيف البشره اهم جدا. مام كي تكونوا في العمل ولا تكونوا في الدراسه جامعيات ولا جامعيين، ما حدي حتى لي زوم، ولا تكونوا في ليسي مام ليسي. زعما البشره تاع الوجه الي امبورطون. كي تكونوا قاعدين مع الانسان وتكونوا منظفين الوجه تاعكم باين بدي نظيف، مام الا كان عندكم دي بوطون بصح يبان الوجه كيكون نظيف. دونك تحسوا عندكم ثقه بنفسكم وتكونوا الاز. فوالا دونك جيسبر كو فتكم بهاد المعلومات، و بوغ ما هادو معلومات قيمه باسكو فريمون بزاف اللي ما يعرفوش وماذا بهم يستنفعوا. دونك جيسبر كو توصل ان غران نومبر دو جون بهاد المعلومات. جو فو لاس تلاو فراسكم. وما تنساوش بدي الانسان كاين طرق باش تكون عنده ثقه بنفسه، باش يكون كيما نقولوا بيان دون سابو. فوالا دونك هذه هي. جو دي على بروشين سيونس في الحلقه المقبل في الفيديو المقبل ان شاء الله باذن الله. ما تنساوش تلايكيو باش تشجعوني ونزيد نعمل لكم فيديوهات اكثر. الا ما راكمش مشتركين، الا ما راكش مشتركه ولا ما راكش مشترك، خاطر هاد لي كونساي حتى للرجال باسكو البشره للرجال ولا النساء وما في ليغونس في كل شيء، في ثقه بنفس كل شيء. اشتركوا، اضغطوا على زر الاشتراك، عاود اضغطوا على الجرس الصغير، لان الجرس الصغير كي تضغطوا عليه يوصلكم لي فيديو لي نوتيفيكاسيون شغل تجيكم ميساج بدي عملت فيديو جديده. هذه هي. دونك جو لاس باي باي.